مرحبا الساعة، مرحبا مليون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا، حلقة جديدة من Surviving Mars، نجاة على المريخ. وجالس افكر اسوي dome، هذا small dome خيبه يخرب بيته. انزين، micro dome، economical dome design provide extreme limited habitat، يبقى ماي 0.5. شو الكتر هذا؟ انزين، وهذا هو ممر هذا. Okay، I'm sorry. Passage ramp must build on a passage. Okay، هذا اذا ابى اسوي درب فوق ممر، اظني حق درون، بس شكله هذا ال basic drone احسن درون. بس خلينا نشوف اذا انا بحط هني، بس ما بخرب على ال concrete مالي يا جماعة، بحط biodome على طول. بس لحظة، اذا حطيت dome، wait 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 wait، حطيت dome معناه بيكون عندي ناس، معناه ابى اكل، وانا ما عندي اكل، معناه يبالي اكسجين زيادة، يبالي water extractor زيادة، معناه يبالي اخص اخص. ما عندي مكان اطلع فيه ماي. زين، شو الحالة هاي؟ خلينا نشوف من شو مستوى ال scan. خلينا نسوي scan حق حولنا. يلا ها، يلا يولو، يلا يولو، scan. يعني معناه هاي هذا كله حق هذا مصيبة. خلي اللعبة تشتغل الحين، خلي اللعبة تشتغل على خير. ما عندي ماي في الخريطة هاي تعبانة، ونحصل ماي. زين، يستهبلون. خاطري اطير هذا، انا الصراحة خاطري اطيره، بس system الكهرباء شكله ناجح، فاقدر اسوي شوي شغلات ثانية. فشو بسوي؟ لان system الكهرباء عندنا ناجح، خلينا نحط لنا لازم نسوي له research في ال technology ولا suitable early days of colony. انزين، بس هذا يباله food، يباله advanced resource، ما عندي advanced resource هنا، يباله maintenance. فخلينا نحط شوي شغلات زي ايه. نبغى اول شي metal، ما عندنا metal، نبغى metal، نبغى حديد. لا انا مش عاجبني الوضع. No specialization، no colonists، ما عندنا ولا شيء. نحن الحين مطرشين درون ونبى نجيب ناس. حلو. ليش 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 تتهور ليش؟ زين، نبى build menu، نبى نشوف homes، living quarters. يا جماعة الموضوع ترى فيه بلاوي، بس ليش يبغوني ابني هذا؟ المشكلة اذا بنيت هذا احس اني بتوهق، ما عندي production حق الشيء هذا ولا هذا ال resupply thing. عندي electronics، عندي polymers، عندي كل شيء. اقول لكم فلنخاطر، مع ان الوضع نقدر دائما نعيد اللعبة من اول وجديد، صح؟ نقدر نعيد ونسوي شيء خطير وخرافي. انزين، دام الكهرباء عندي ماشية، لحظة، شو ينتج عندي؟ اكل. اول شيء ينتج اكل، ابغى food production. Wait، او ما عندي مكان عقهم كترة مالهم. لحظة لحظة، مكان حق كترة فيه dumping، خلينا نسوي dumping site. انزين، والحين انا بنبني مكان شيء يسوي لنا اكل، واللي هو انا الحين قاعد اجيب العيد، تراني بالضبط جالس اجيب العيد. ليش مرة مبني هذا؟ ولا هذا هو نفسه هذا؟ الحين شو السالفة؟ Water extractor يبغى له مكان يكون فيه ماي، ما عندي ماي سليحة، عندي 0.5 ماي، وهذا يبغى له 0.5. لحظة خلينا نشوف. Okay، cargo space increased، low fungi، new building fungi، هذا يسوي لنا food. زين عندي 1000 غيره اظني، ولا سوينا هذا training. والله تبون صدق، خلينا نشيل هذا ونسوي new farm. okay، ونبغى fuel compression next. حلو، نسوي له close وخلنا نسوي research حق هاي. عندي فلوس اصلا، عندي 27 بليون. اوه GG. Research complete، drone swarm. زين، عندنا وايد research ات قاعد تستوي ترى. الحين مزرعة، okay، هسه نسوي الحين research حق هاي. Fungal قاعد نسوي له research حق اساس انه نجيب اكل. خلهم هاي اللي يبنون الحين. Okay، عندنا sectors scanned. ما بخليه واقف، ابى احصل ماي. وين ممكن احصل ماي يا جماعة؟ نبى ماي، نبى ماي، نبى ماي، لان هذا راح ينقصنا ماي، راح ينقصنا ماي اكيد. خلينا نسوي new water tower، stores water تانكي. خلينا نسوي لنا تانكي. زين، ونبغى produce food، consumes water depending on the crop type. هذا يسوي لنا اكل نوعا ما. Too far from domes، oh، requires dome. Dome، تعال سوي بنا مشان نفر تعبان. سوي بنا، نفرت كله تعبان. زين، يعني ال dome اروم ازوده، احط فيه مزرعة مالته، ما كان له داعي حتى اسوي هذاك. حطينا تانكي ماي، مساحة تخزين عندنا مو مشكلة. Homes، بيوت مو بيوت وخرابيط. يا جماعة الوضع يباله تكتكة خرافية خرافية، لأن الحين هذا بيستوي أروم أبني مثل، بس هل يستحق التعب هذا كله؟ Provide parts for refine. في كل الأحوال لازم نسوي هاي، بس نحن الفرق اللي مش قادرين نحصل اللي هو ما قاعدين نحصل موارد. المشكلة الكبرى موارد ما في. زين، ها شو باقي له؟ واللي يبغى له 80 concrete anomaly found. Okay، خلينا نصير نشوف ال anomaly. شو ال anomaly هذا اللي حصل؟ لحظة، وين انت يا explorer؟ ما في church، ليش؟ ليش ما في church؟ ها church هب هني. ها كهرباء، مش كهرباء، كان في charging hub كان عندنا. وين يا جماعة؟ Infrastructure. Okay، recharge station. ها سوي هني كيبل، هذا مشبوك اظني. هاي قاعدين small drones. هاي كم واحد قاعد يتشرش الخياس؟ خلينا نبطل اللعبة لحظة. Wait، مش storage، وين صار؟ اوه وين راح؟ والله نسيت وين حصلته توه. في ايدي، هو في ايدي، ها في ايدي، بس ابى احصله وين. هذا recharge station. زين، خلينا نحط لنا recharge stations. ما اعرف هل هذا راح يكون شيء فيه فايدة اللي انا قاعد اسويه ولا ما في فايدة. Okay، كم charge مالك؟ ما اعرف وين يتشرج هذا المشكلة. 8%. انا منو حاشرني وهذا، واخر شيء deposit صايرون. اشو wait، production. Okay، حتى ال metal العادي. Wait wait wait، metal extractor مش rare metal. زين metal extraction، ما عندنا metal deposit الحين اصلا، مصيبة يعني. بس ما عندنا مشكلة في ال metal اصلا، عندنا metal كمية زينة اصلا. Wait wait، هذا كيف اهدمه؟ Salvage. ها church، هو church، nice church حلو. خلينا نسوي لهم hubs عيل. هاي شو اخبار ال church مالهم؟ مو طيبة؟ خيبة، هذا كم بيطول لين يبني؟ ليش ما قاعد يبني؟ باقي 8 شو؟ Concrete. Concrete عاد ترى عندنا metal الحين، لين نحصل metal لسه امورنا طيبة ترى، ما هي بقضية، ما هي بقضية. Sector scan. تشوفون اللي اشوفه؟ تشوفون اللي اشوفه ولا ما تشوفونه؟ حتى يبا dome انك وسخ. ليش power ليش؟ زين ابى عندنا كل شيء shortage الحين، شو اسوي؟ Turn off الحين building. Okay خلنا زين، خلنا بنده. Power ليش؟ Power okay ما وصل ل power، مو مشكلة، ما عليه، بقول ما وصل ل power. بس ماي وين يوصل له ماي هذا الوسخ؟ هذا هني يوصل له ماي. Power يباله كيبل طبعا اكيد. مصاعب الحياة. هل المريخ شكل قبيح؟ خلنا نسوي ما يصير مرر كهرباء تحت هذا وافتك. اوب يستوي. زين شوف كهرباء انا متأكد ما عندي shortage لانه المفروض يكون full. Total demand 17 17 عند 62، المفروض انه ما ينقصني. بس الوضع الحين في الماي مصيبة كلها في ال water extractor، لانه ما محصل water source. وين يحصلون ماي يا جماعة؟ I need water. أنا ماني found أبو ماي. لحظة، هذا ال RC مالي وينه؟ Explorer، تعال سوي explore حق هذا. هذا شو؟ بعد concrete. Concrete بنحتاج ال concrete هذا، اظني بنحتاجه. بس ابى water انا الحين، ابى ماي. ليش زين؟ منو له؟ تعال تشرسني، تعال. ليش التمرين تكون له؟ لأن الماي الحين لسبب من الأسباب هذا مرة مبني. You need perfect parts for this building. Use resupply rocket to bring more perfect. زين إذا نسوي هنا resupply cargo rocket passenger rocket. أبى cargo Friendship. والله ما أعرف يا جماعة إذا بيني ولا لا، ما أعرف. Available rockets 4 out of 5. يعني الحين لازم أكون حكيم في الصاروخ اللي أجيبه. يعني شو أبغى أنا؟ أنا الحين أبى ما في شيء ثاني أروح أجيبه. Perf parts needs to. Construction certain things on Mars. Okay، محتاجين اباتو. كم وزن هذا؟ اوف، 5000. عندي فلوس، عندي هذا، يعني ابى fuel refinery الحين حسب يعطيني بترول. ارد اطرشه. عندنا rates power close، ما ابى هذا. machine parts factory ابى واحد، polymer factory ابى، electronic factory ابى. لحظة، ليش اثنين؟ ابى واحد، ابى شي بدالي انتاج. لحظة، back. عندي 25,000 كيلو. ابى transport ثاني جديد، وزن اثقل عن المبنى، يخرب بيته. Drone، automated unit controlled by drone hub. هذا كم ياخذ؟ المفروض ما ياخذ وايد. ايه، اذا يجيب خمس حبات من هذا. وابى food resupply، وخيبة. ابى هاي 10. نبى machine parts. خل استغني عن هايل، بجيب two drones. Okay، orbit probes ما استعملته، ما بيب، بس احتياطا ابى اجيب food available كل one. خلينا نزيد البوليمر ونزيد one more drone. Okay، يلا، بسم الله الرحمن الرحيم. Conduct site. Okay، في شيء scientific data، 500 مليون funding. الحين فلوس احس ما عندي مشكلة، احس مشكلتي خلنا نعطي research. Okay، عندي انا طلبت السفينة، لكن هاي للسفينة. خلينا نسوي landing pad. كان في landing pad، wait، landing pad. زين، landing pad هني، هاي شو نسوي فيه؟ Launch، initiate launch sequence to return to the rocket has to be refueled. زين، اللي انا طلبته وين؟ انا طلبت resupply، صح؟ هل وصل لي resupply هذا؟ No. يا جماعة، كيف اعرف ال supply يوصل ولا ما يوصل لي؟ اوه، ماي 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 ماي، حصلنا ماي. Where's شو؟ ها، ماي، concrete. خلينا نبي ماي، نبي أولوية لها. يبقى كهرباء أظني، صح؟ Outside drone commander range. Okay، بنسوي drone heavy load. شو السالفة؟ ما اعرف السالفة بالضبط، بس ان شاء الله خير يعني. Flight progress، هذا جايتني في الدرب. Okay، زين، خلينا نبني drone hub infrastructure. ما عندي drone hub. وين الحين انت؟ حتى لو انك تحصل مصيبة، مش هني. سفينة الامل نسميه جدي. تعال تعال سوي research حق هذا، خلنا نشوف شو السالفة، خلنا نشوف الماي كيف ببنيه. انا طلبت شيء غلط، ما طلبت drone hub. خلينا ننزل السفينة هني، بس انا ما طلبت drone hub. في resource ات هناك وايد يعني worth transport. ندخلك والله لو طالب مكانك hub كان احسن. تعال انت وين؟ اما ال metal full ولا؟ بعدها يشيل. بنسوي نحن الحين research حق منو؟ مش scientist، نبى scientist صح؟ نبى scientist geologist اول شي. خلينا نشوف حسب ال funding. انزين ونبى ما قاعدين نستعمل wind turbines الحين اصلا. انزين خلينا نسوي fuel compression الحين اذا عندنا، بس نبى ان شاء الله اللي عندي drone hub ما يستوي، ما يستوي ابدا. انت تعال من هني لين هني. والله لا اطلب صاروخ ثاني الحين بس حق اخسر كل صواريخ بس حق drone hubs. ولتي محتاجين موارد غير، نحن محتاجين موارد ثاني. الحين ها شو صارت الفيول ماله؟ اذا اسوي له launch زين. المفروض انا عندي fuel refiner طلبت. wait wait wait، في سامان مثلا طالب moisture evaporator، المفروض يكون عندي واحد هنا يوصل. خليه يبنونه، يستوي عندي انتاج ماي زيادة. بروم احط اكسجين زيادة صح؟ وين السامان اللي انا طالبنه؟ wait وشو طالب بعد؟ مش هني، مش هني. Not this one. Okay. طالب electronic factory، polymer factory، يبغى water، هذا يبغى electricity، هذا اوف يخرب بيت ال consumption مالي العن. لا هاي يبغى حلقة جديدة، هالوضع يبغى حلقة جديدة. الحين هذا فيهوش كهرب، لحظة خلينا نشوف كهرباء، power cable، ما بسوي واحد ثاني، بسوي حواليه. بس هذا متوصل في التانك ولا مش متوصل في التانك؟ pipe يباله water pipe. بس okay بيبنون ال pipe هذا بيزيد انتاج الماي كم ما اعرف، بس بيزيد الانتاج. ها شو dumping site، ال dumping site مصيبة هذا. dumping site بيكون في ال zones، نسوي dumping site كبير مرة عند الماي بعد. ها okay لحظة، هذا اشتغل بس ما اعطاني ذاك الماي. مفروض base production 1 يزيدني. ابغى احطيه بطريقة انه على طول يشبك. Orbit scan، orbit شو يسوي؟ يسوي له explore. هناك orbit هني، اوف orbit direct explore، خرب بيته يعني. واي المنطقة عجيبة. زين خلنا من ال orbit، خلنا نسوي scan manual ولا باكلها 6. okay، متى بتعود ادق M؟ زين، الحين اذا نشغل هذا يبغى موارد وايد، والماي اظني ما يكفينا اصلا، وعندنا power shortage خرافي. خلنا نعدل الكاميرا، حطينا power. ادري حدود خلال من متى انت ما عندك power shortage؟ هذا كلام صحيح. نحط لنا power generation هني، نبغى cables going around. هني اخر شي بينقصني الحين اباه ال power، دام ان المواضيع طيبة للحين خلنا ما ينقصني من الاول يعني. لا يباله wire من قدام، wire مرة ترى. ها مشبوك مشبوك مشبوك، هذا ما شبك ليش؟ يمكن يباله spares or something، I'm not sure. ها شو الحين ما لك داعي يا explorer، عقب نتفاهم معاك. خلينا نرفع ال power generation مالنا ونزيد في الليل عندي shortage، فبزيد capacitors بعد. اذا الزقه من بعض يضبطن ويكون حلو. اذا روم يسوي farm من هايل، بس سالفة هايل. انا غلطتي اني ما طلب drone hub ترى، والله عادي اطلب صاروخ ثاني الحين بس حق drone hub. المهم شوفوا، انا بتفق وياكم ان هاي حلقة اليوم. زين، في الحلقة الجاية ان شاء الله راح نشوف شو السالفة، لان هذا كوكتيلز ما ادري شو دنيا ول okay، هاي شغلات وايد وايد deep. المشكلة مش في هذا، المشكلة هذا مسوي مال فيول، هذا مسوي مال فيول على اساس نسوي لهم refuel. هاي المشكلة الاساسية الحين. fuel refinery عندي واحد already طالبنا يعني، بس يباله ماي وايد، ما عندي ماي، ما يباله drone hub. okay بسوي fuel refinery. okay بنشوف السفينة مضارعة خلينا ان شاء الله. المهم هاي كانت حلقة اليوم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.